معكم. انا سميتي ايوب البراحي، ملقب بن نسنس. نعاود لكم القصة ديالي واخا غتجيكم غريبة شويه. اللي بغى يتيق يتيق، اللي ما بغاش يتيق يجيب عينيه يشوف. المهم انا مواطن عادي ولد الشعب. طرا لي مشكل في حياتي، ماشي مع الانسان، المهم مع دوك الناس اللي كتعرف. كنت حلمت فقت بالليل مع ديك جوايه اللي 3 4 الصباح، كنشوف بحال وجه انسان مخسر، فهمتيني، وجهه احمر، شفيه شافيه بحال هكا، وانا نتغطى، فهمتيني، تغطيت. العود اللي غنشوف فيه بحال هكا ضربني صدري، فهمتيني، خرج من الشرجم، حيت انا كنسكن فوق الصدر، خرج من تحت الشرجم وضربني صدري، شعلت فيه العافية وكنغوش وما قادرش نغوش، بحال ديك الزيره، فهمتيني، مزير بحال اللي حط عليا القناطر ديال الزرع. صافي بديت كنخرخر مزيان، شافني جات عندي الوالده، فهمتيني، حلوا عليا الباب بصحة، صافي وانا نفيق. صافي من تما وليت ما عرفتش شنو كندير، فهمتيني، كندخل للبحر بالليل، عندي طقوس، كندخل للبحر بالليل مع 3 2 الليل، خصني ضروري ندخل للبحر، فهمتيني، بدون شعور كندخل كنتهز، فهمتيني، كندخل 3 كيلومتر 4 كيلومتر، فهمتيني، ما كنخرجش حتى تشرق الشمس، عاد كندخل عاوتاني للغابه بالليل. كليت لفعه، كليت طوبة، كليت نسر، كليت شحال ديال الحوايج كليتهم. يعني الماء تقدر تبقى فيه مده طويلة بلا ما تخرج؟ لا، نبقى فيه مده طويلة على حسب داكشي اللي باغي يخرج، فهمتيني، ماشي انا اللي كنخرج، على حسب هو شنو كيفاش غادي يخرجني، فهمتيني، انا كندخل ولكن كنشوف هو كيفاش غادي يخرجني، فهمتيني، كنت بلا شعور، بدون شعور، مهزوز. تضرب كنتي مسافة طويلة. نقدر نضرب 15 كيلومتر 20 كيلومتر، فهمتيني، نضربك بحال دابا نخرج من الرباط ونخرج من الرباط ونخرج عاوتاني في هرهوره، فهمتيني، من الرباط لهرهوره، فهمتيني، ومن الساعة ان شاء الله غادي نضربها من هرهوره، من تماره حتى لكازا ان شاء الله عومان. وانا ما كرهتش الدولة تعطيني شي رخصه نضربها من طنجه حتى لفرنسا ولا اسبانيا ولا. شنو قضية الحنش والطوبه؟ واش نقول لك اخويا، دوك الفيديوهات كنرتاح بحال دوك قبل ما ندير la chaîne كنت نديرهم من راسي، فهمتيني، كنت ندير طوب كليت شديت قبل ما ندير هاد الفيديوهات كليتهم كاملين، كنوري الدراري وكذا، كنقول لهم شنو كندير شنو كندير، ما كيتيقوش، كيمشيو معايا للغابه، فهمتي، كنصيد الفعه، نصيد نسر، نصيد، فهمتيني، عندي جبال وكنصيدهم، صافي وكناكلهم، كندير بهم شوايه ولا بحال الطوبه شديتها درت بها طاجين، صيتها، شديت حنش، جبتو من الشجرة بسناني وهبطتو للارض، فهمتيني، ذبحته وكليتو حتى هو مشوي، كليت عاوتاني نسر شديتو حتى هو، داكشي ممتع واخا هكاك ممتع، فهمتيني. والحنش ضربك قرصك باش؟ لا، ما قرصني، ما اذاني، ما حتى شي حاجة، فهمتيني، شديتو هكا، جبتو من الزمه ديالو ولهيتو بيدي الاخرى، صافي انا شدو بسناني، فهمتيني، شديتو بحال ما كنا نهبطو من الشجرة ولعبت معاه وكذا، فهمتيني، شديتو وذبحتو عاوتاني، صافي شوية شوية وانا نقصيه. جات لي فكرة عادي، مشيت انا للغابه، انا اصلا غابوي، كنعيش حياتي الوقت كامل ديالي كنمشي للغابه، اكثر كندخلها بالليل، فهمتيني، صافي كندور هكا هكا، جاتني الفكرة بان نبقى ندير هاد الشيء، فهمتيني، نحطو في اليوتيوب. يعني شي واحد في بالك قال لك كون طوبة. فهمتيني، بلا ما نبغيش نبقى نهضر في هادشي بزاف، واخا فهمتيني كنتحرك. يعني صافي، كان بدون شعور كنعلم عليها، فهمتيني، العلم والله سبحانه، فهمتيني، كنمشي كيقول لي راه الطنه راه كاينه، شنو كاين شنو كاين شنو كاين في البلاصة الفلانية، كنمشي كنجبدها وكندير بها فيديو وكذا وذبحها. تمسح شديتو، ماشي تمسح، هو غير بوبريس كبير، فهمتيني، شديتو ذبحتو وشربت دمو فهمتيني، صافي شويتو حتى هو قصيتو، راه كلشي كاين في اليوتيوب، اللي كتبغي يدخل على اليوتيوب يشوف كلشي. اكثر هي عزيز عليا العزلة، كتجي العائلة للدار، نجي نسلم عليهم السلام السلام، نتغدى معاهم ولا نتعشى معاهم، وندخل لبيتي ندير ال casque ديالي، صافي وندير مزيكا ونبقى عزيز عليا الظلام بزاف، فهمتيني، كندخل للبيت ونطفي عليا الضو ونبقى في الظلام، كنحل عليهم ونبقى في الظلام. هضرنا على العيا انك ما كتعياش، الخوف، بغيت نسولك على الخوف. الخوف ما كنامنش به، الخوف هو اعلى حاجة عند الانسان، ما يخليك دير حتى شي حاجة في حياتك. انت ما كتخافش؟ ما كنخافش والو، ندخل روضة بالليل، اي حاجة، اي حاجة نديرها، فهمتيني، وما كنتحدى حتى شي واحد، فهمتيني، واللي يتحداني ذنوبو على راسو، فهمتيني، فهمتي، حيت هادشي كنديرو خطير، خطير على الصحة، خطير على اي حاجة. انت اصلا كتشوفو ماشي طبيعي. هادشي ماشي طبيعي، اي واحد يشوف هادشي راه ماشي طبيعي، فهمتيني. اللي بغى يقول حمق حمق، كله حر في شخصيته. انا ماشي حمق، راه الفرق ما بين حمق الفرق ما بين المس. فهمتيني، انسان عادي راه يمشي معاك بحال دابا انا عادي، ولكن ندخل للبيت يطيح الظلام انسان اخر، فهمتيني، ما نادي الناس، ما نادي راسي، ولكن داكشي كندير شي حاجة بدون شعور. نقدر يقول لي داكشي اللي فيا الغابة، نمشي للغابه، نمشي للبحر، نمشي للبحر، كنفذ الاوامر، فهمتي. الا ما درتش داكشي كنتزير، لان كنحس براسي مشيت ليه. والرسالة ديالي الاخيرة، الناس اللي باغا تهضر بشي حاجة ماشي ليه، اللي بغا يقول كيما قلت لك، بغا يقول حمق يقول حمق، اللي بغا يقول بغا يطلع la chaîne ديالو غير هكا كيقولها. انا بغيت غير هادشي بغيت نبوستيه باش الدولة دير معايا شي حل، بحال هاد القضية ديال العومان، نبدا نشارك في الاولمبي، فهمتيني، نهز الراية المغربية، نشرف بلادي، وما كرهتش يعطوني الرخصة نقطع من اسبانيا، من المغرب لاسبانيا ولا لفرنسا، فهمتيني، نهز الراية ونقطع لكاع الدول العالم، فهمتيني. بحال دابا نمشي عاوتاني لاسبانيا، نقطع من اسبانيا للانجليز، فهمتيني، راه من تجمد الماء تما، نقطع من تركيا، اليونان، فهمتيني، نقطع من العيون لموريتانيا ولا نمشي نبعد على موريتانيا. المهم راه كاين شي حوايج ان شاء الله غادي نديرهم من هنا للمستقبل. واش نقول لك، مشيت وما ما كاينش، فهمتيني، ما كاينش شي كيف ما كيقولوا خصك الكاله وخصك شحال ديال الحوايج، فهمتيني، هادشي اللي كاين. كسباح انا تايق في راسي ان شاء الله غادي نوصل للعالمية ان شاء الله. حيت غريبه، ما حيت هادشي راه ماشي عادي، ماشي اي واحد يطرى لي نفس المشكل. انا راه قبل ما نتزاد حلم بي الوالد راه في كرش امي، وجات عنده جده الله يرحمها في المنام وعطاتو الفلوس، حيت فقراء كنا فقراء عند الله، عطاتو الفلوس وتزاديت كنبكي. مشينا راه الوالد راه حامل كتاب الله وحلف لي بالله وما تيقش. انا في الاول ما تيقش، جاتني غريبة وفرحه وتزاديت كنبكي، وقالت لي جده قرا علي ايه الكرسي، قرا علي ايه الكرسي قبل ما يكملها وانا نسكت من البكا في المنام ديالها. هادشي قبل ما نتزاد باقي في كرش امي. يعني كتفتح القران بزاف، الاكثرية كندير القران، فهمتيني، كندير القران عاد شوية هكا، شوية كنتزير، شوية كنترخف، فهمتيني. انا كان جدي عيساوي، فهمتيني، با الهاشمي الله يرحمه راه الصحراوي راه معروف في التماره، كان من العام للعام كانوا كيتجمعوا بحال الحضرة، وكانوا كيجيبوا ضروبه كبيرة وكيذبحوها وكيضرب راسو بجنويه، ديك المنجل الكبيرة، الناس القدام هما اللي عارفين هذا الشيء، وكيتجرح وكيدير بحال هكا وما كيطرى ليه والو، فهمتيني. ما عرفتش حتى عرفت واحد السيد، واحد الدري وريته الفيديوهات وكذا، وقال لباه، وباه عاد قال لي راه كان جدك عيساوي، فهمتيني، وقال لي هذا الشيء راه كيخرج يا اما واحد من ولادو، ولا ما خرج واحد من ولادو كيخرج واحد من حفادو.